السلام عليكم. قرب العيد ومازال ما عارفاش شنو تصاوبي الحلوه. اجي نوريك كيفاش صاوبت هاد السبعة الشكيلات بعجين واحد فقط، سهل واقتصادي. خليكم معايا. كنحتاجوا الكاس ديال السكر سنيده، بيضة واحده، وكنخدموهم مزيان مع بعضياتهم. من بعد كنضيفوا كاس ديال الزيت نباتي، sachet ديال السكر الفانيليا، جوج معالق كبار ديال نشا الذرة مايزينا. ثم ضفت جوج جيرفي petit suisse اللي غير رجعنا للزمن الجميل. انا عارفه المغرب ما فيهاش petit suisse، غادي ديروا يوغورت عادي ديال الفانيليا، دانون عادي، دانون العادي بنكهه ال vanille. كنحركو حتى كنحصلوا على هذا القوام، وكنضيفوا كيس من خميره الحلويات وشوية ديال الملح. كنبداو نضيفوا دابا الدقيق. انا خدات لي 4 ديال الكؤوس ونصف، يمكن لكم تاخذ لكم حتى 5 او 4. العجين ما كتكونش قاصحة، كتبقى رطبه، غير هو على حسب الدقيق ديالكم واش كيشرب ولا لا. انا قسمتها على جوج، النص خليته ابيض والنص درت فيه معلقه كبيرة ديال الكاكاو باش نحصل على جوج ديال الالوان. قسموها على القياس اللي بغيتو. خديت شوية ديال الكاوكاو هكا مهرمش مع بياض ديال البيضة. اول شكل غادي نبدا ندورها فحال هكا وندير فيها واحد الثقب من الوسط كيف كتشوفوا، وكنغطسها مزيان في الكاوكاو. الاشكال فقط كنعطيكم فكرة، ديروا الشكل اللي بغيتو. الثاني غادي نديرو على شكل صابلي، ديروه بين جوج ديال البلاستيكات باش ما يتقطعش لكم. هنا درت هذا الشكل هكا على الهلال، حتى هو دهنته بشوية ديال بياض البيض، ودرت فيه هنايا الرقائق ديال ال pistache اولا ديال اللوز، كيبقى الاختيار ديالكم. وحده درتها هكا دويورات صغار، غنوريكم من بعد لاش. وهذه الطويلة درتها في بياض البيض ومن بعد درتها في الزنجلان. هادو هما الشكيلات ديالي، خرجت ليا لاطه غادي ندخلها للفران يكون مسخن. ردوا البال هادوك الرقاقين كيطيبوا دغيا. الثانية حتى هي درت لها بحال شكل الصابلي، ورقتها مزيان. من بعد غنقطعها هكا على شكل دوائر حيت غنديرها وحده ملاصقه مع وحده. والثانية درتها على شكل هلال كيف كتشوفوا، وهذه غنصاوبها على شكل قهوة، غنديرها بداك العود من الوسط وصافي. هادو هما الشكيلات ديالي الثلاثة اللي درتهم بالعجين ديال الكاكاو. غادي ندخلها للفرن، كيف قلت لكم ما كتاخذش طياب بزاف، واحد 20 دقيقة حتى ل 25 دقيقة. ردوا البال بين الرقيقة والغليظه. الشكل الاول غندير ليه لداخل ال confiture ديال ال fraise، والثاني غادي ندير المربى ديال المشماش اولا العسل، غادي نلصقهم على جوج وغادي نغطسهم في الكوك على الشكل ديال ريشبوند، واخا ماشي العجينة ديالها. الهلال غادي نرش عليهم سكر glacé، وهادو غادي نلاصقهم بالزبده ديال اللوتوس، اولا يمكن لكم ديروا الكراميل اولا الشوكولاتة، كيبقى الاختيار لكم. درتهم وحده على وحده كجاو بسكويات زويونين، ومن الفوق درت هاد ال topping ديال اللوتوس نيت هكا زوقتهم من الفوق باش ما يبقاوش كحلين. والاشكال الاخرى من الفرن حطيتها نيشان، كيبقى التزواق يعني اختياري، كتبقى كل واحد والذوق ديالو اللي بغى. غير هو كتجي زوينة، بلاصة ما ديروا شكل واحد كيمكن لكم ديروا هذا البلاطو اللي كيجي زوين ومزوق وما كتاخذش لكم بزاف الوقت. وبالصحه والراحة، وعيد مبارك سعيد.